السلام عليكم الاخوان، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير على خير، تكونوا في صحة جيدة. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي بزاف ديال الناس كيتسائلوه وكيطرحوه في الذهن ديالهم، اللي هو علاش الناس كيختاروا الدراجة النارية ولا الموتور بدل انهم يشريو سيارة واخا تكون ميسرة عليهم. علاش الناس كيختاروا يشريو موتور وما تيشريوش طوموبيل؟ اليوم غادي نعرفوا علاش، شنو هما الاسباب اللي كيخليو الناس يشريو موتور وما يشريوش طوموبيل. كما كتعرفوا ان المغرب فيه كثرة الناس les salariés ولا الطبقة العاملة، وكما كتعرفوا باللي الطبقة العاملة الدراري يعني تيكونوا مضبوطين ومتبوعين بالوقت، يعني تابعهم الوقت، ضروري خصهم يمشيو في الوقت ويجيو في الوقت، وخاصهم ما يلقاو حتى عراقيل في الطريق. الله يا ربي. كما قلت لكم تيكونوا معظم الناس les salariés، واخا تيكونوا خدامين يعني خدمة ميسرة، معظمهم كيكونوا متبوعين بالوقت. والمدينة كما كتعرفوا المدن المغربية بصفة عامة ولات كتعرف واحد الاكتظاظ من ناحية الساكنة، ولاو الناس تيقلبوا على المدن اللي فيها الخدمة، وباش يقلب على المدن اللي فيها الخدمة خاصو ضروري يتحرك باش يخدم. واصلا تيمشي مثلا يخدم في شي مدينة ضروري خصو يتحرك. عندنا مول طاكسي باش يتحرك. ايوا اختي، يا اختي، يا بلا كتعاود. شوفي. باش يتحرك خصو شي وسيلة نقل باش يتحرك الدراري. هنا كيبدا عملية استفهام ولا كيبدا تساؤل، شنو هي هاد وسيلة النقل اللي غادي تخلي الإنسان يتحرك ويتحرك بطريقة سلسة؟ كاين اللي تيكون متبوع بالوقت ومتبوع لدرجة أنه ما يقدرش يستغنى على الوقت، خصو يمشي في الوقت ويجي في الوقت ويمشي اكس اطو اطو اطو. هاني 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 يا خويا، هاني يا اختي. ولكن مرة أخرى احترموا القانون، احترموا. وراه دابا كما كتعرفوا هاد الناس هادو دابا اللي حارقين السطوف راهم حارقين السطوف. وباش عرفت انا حارقين السطوف كنت انتم راكم تعرفوها، حيتاش السطوف كيشعل عندهم هما قبل ما تيشعل عند الناس اللي جايين في الاتجاه المعاكس. هذا هو الاشكال، يعني هما شعل عندهم الضو بغير يحرقوا الضو، زعما تيقولوا راه حنا مسلكين. صاحبي بنادم صاحبي راه الحمد لله ما فهمت صاحبي على طوبات بزاف، والله ما فهمنا على طوبات. فين خليناها؟ كما قلت لكم كاين اللي تيكون متبوع بالوقت لدرجة أنه ما يقدرش يستغنى على داك مثلا 8 الصباح في الخدمة، ما يقدرش يمشي مع 8 وقسمين 8 راك عارفين أكثر ديال الناس ديال ال privé، الناس ال privé راهم عارفين هاد القضية هادي، ما يقدرش يفوت حتى دقيقة، مرة جوج ثلاثة، راكم عارفين فاش يفوت مثلا 3 المرات 4 المرات راه مول الشي كيبقى يدير له تعرقيل. كما كتعرفوا باللي الموتور، علاش الموتور حسن من الطوموبيل وعلاش الناس تيختاروا الموتور على الطوموبيل؟ حيتاش هو سادس في الخدمة، و كما كتعرفوا المدن كما قلت لكم اللي كيمشيو الناس يقلبوا فيها على طرف الخبز كيكون فيها الاكتظاظ، الاكتظاظ كيكون فيها l'embouteillage، l'embouteillage. كتكون فيها l'embouteillage، يعني هنا Transport كيلعب دور مهم. الناس كيبغيو يسلكوا، كيبغيو يدوزو دغيا، كيبغيوش هذاك الاكتظاظ، ما كيبغيوش داك الزحام. يعني الموتور دغيا كيسلك مولاه دغيا، طاق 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 طاق. كتلقى مثلا هو كيكون الثاني في السوق، دغيا كيولي في الاول. كيكون الثاني دغيا كيولي في الاول. كيكون مثلا لا قدر الله، الله يستر، كتكون شي accident مثلا، تتعرقل الطريق، دغيا مول الموتور دغيا كيسلك طاق طاق. ها هو الا كنت عندك طوموبيل وكان الله يستر غير تخلط في الطريق، تضطر انك تبقى تتسنى، مما يؤدي الى فقدان الوقت اللي كنت داير عليه توصلوا فيه الخدمة ديالك. حيت معظم الناس، انا عارف معظم الناس اللي ساكنين في المغرب ومعظم المغاربة انا عارفهم عندهم واحد الوقت ما يمكنش اصاحبي، تيكون داخل مع 8، حتى 8 قل 5 ولا قل 4 تيتم خارج من الدار، عاد تيتم بنادم خارج من الدار. يعني تيدير داك اللعيبة ديال صافي حصيم راه غادي نوصل، ما تيعرفش باللي راه شي مرة في الطريق غادي يلقى مشاكل، شي مرة غادي يلقى عراقيل. لا، هو تيدير مثلا طاق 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 راني غادي نوصل، حتى شي مرات كيلقى مثلا عرقاله كتخليه انه يتعطل على الخدمة ديالو ولا يتعطل على الموعد ديالو. بالخصوص داك الناس اللي كتلقاهم مثلا عندهم اجتماعات، تلقى الناس ال privé راكم عارفين الدولة بصفة عامة. المهم الناس ال privé اللي تيكونوا خدامين شي خدمة ضروري تيكون عندهم واحد النهار فيه اجتماع، هذاك النهار اللي فيه اجتماع تيتم غادي كيتعطل على الاجتماع، وتيكون هو يعني عنصر مهم في داك الاجتماع. يعني تيكون اول حاجة واجد لهم les papiers اللي غادي يديسكوتيهم في داك الاجتماع، وواجد لهم الوثائق اللي غادي يقراوهم في داك الاجتماع. المهم بزاف ديال الاشياء. بزاف ديال الاشياء كيكون موجودها لهم هذاك العنصر اللي تيتعطل على الوقت ديالو. داكشي علاش تيقول لك خويا من الاحسن هي عندك طوموبيل، طوموبيل مقدره غير السفر، ندير موطور للعمل غنتحرك به ونمشي به الاشغال ديالي. الموطور ثاني حاجة ما كيعكش الموطور. الموطور كتمشي شي بلاصة، كتمشي عند العائلة، كتمشي شي اي بلاصة، صافي طاق ديرها marche كتلونسي به. عكس الطوموبيل، الطوموبيل راكم عارفين عاد démarrer، عاد دخل الموطور، اكثر الصبع عاد دخل الموطور. الموطور ديال الطوموبيل راكم عارفين ماشي بحال الموطور ديال الموطور. الماكينة ديال الطوموبيل ما تتسخنش دغيا. ايوا تسنى خمس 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 عاد كيوصل وعاد كيديماري، ديك الساعة راه مول الموطور راه وصل الخدمة ديالو كما تتعرفوا. ثالث حاجة هي كما كنقول لكم هاد عرقله السير اللي قلت لكم. بحال دابا مثلا هنايا كاين عرقله السير، الموطور دغيا دغيا. انا راني ما عنديش عاوتاني مع هاد التعنكي ديال سير لي من لا والله ما كنحملها، كنمشي بشوية عليه. ولكن فاش تكون معطل خوتي راه كنبقى نخيط بحال هذا. راه هذا دابا راه غادي يبقى غير مخيط طاق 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 هو يوصل. كما كتعرفوا طاق طاق على المخيط طاق راني خيط شوية هكا، خيط فراني خيط فراني. كما كتعرفوا خوتي راني ما دوزتكمش دابا الطريق اللي موالف كندوزكم منها، هادي طريق واحدة أخرى ثالثة على داك الطريق. هادي فيها أحياء شعبية، هادي كما كتعرفوا هادي زواغة، ايوا مول زواغة ديال السوداء. حنايا الحمد لله حنا كاينين في مدينة فاس، كما كتعرفوا مدينة فاس راه فيها الأحياء الشعبية بزاف. يعني الا بغيتي تمشي لبلاصة زوينة ما كاينينش بزاف البلايص زوينة. هانتوما شتي دابا l'embouteillage، الطوموبيلات كيبقاو مسافرين تما. عرفتي دابا انا شحال كنت من طوموبيل ما يمكنش. بخير. هو ما كيعرف لا aller لا retour، غير خير. بغيت نسولكم الدراري واحد السؤال من باب كما كيقولوا حرقني راسي. علاش الناس اللي كيسوقوا ال SH كما كانت نوعا ما كيرتديوش ال casque القوده ديالهم، ما كيرتديوش ال casque ديالهم؟ هاد الحاجة كنلاحظها بزاف، كيرتديوش الخوذه ديالهم، لا ديالهم لا المرافق. علاش ما كيديروش الخوذه ديالهم؟ نتمنىكم تجاوبوني على هاد التساؤل الدراري. الناس اللي عندهم ال SH يقولوا لنا الا كانوا كيرتديو الخوذه ديالهم، يقولوا راه كنت فيها حنا كنرتديو الخوذه ديالنا. هادشي اللي كاين اخويا. نكملوا الموضوع ديالنا. قلت لكم اخويا الصباح عاوتاني هاد الاكتظاظ اللي كتشوفوا دابا وهذا الزحام هذا ديال الناس كيتسناو الطوبيس، طاكسي، هذا راه عانيت منه ايام. هذا راه مشكل ومشكل كبير. اكثرية دابا بزاف كما كتعرفوا تلقى حومه فيها البلاصة ديال الطاكسيات وحومه ما فيهاش، وهذيك الحومه اللي كتلقى فيها بلاصة الطاكسيات ما كتشدش النوبة ديالك الصباح. يعني كتلقى المشاكل بزاف وسائل النقل. داكشي علاش الواحد كيدير الموتور ديالو. الله يهدي هاد المسؤولين علينا ويديروا مع الناس الحل. راه الناس كيعانيو، راه ما كاينش وسائل النقل، راه المدن راه ما فيهمش وسائل النقل اخويا. المدن راه ما فيهمش وسائل النقل اخويا الا من رحم الله. ولا تتلقى شي مدينة مثلا ما فهمتش علاش تتلقى مدينة كبيرة بحال دابا مثلا فاس، بحال دابا مثلا الرباط، بحال دابا طنجه، علاش فيهم وسائل النقل قليله؟ اكثرية فاس مثلا راه تفتقر الى وسائل النقل، راه ما فيهاش وسائل النقل اخويا. حنا اللي كنعيشوا فيها وحنا اللي كنعانيو وكنشوفوا هذا الشيء كل نهار وكنعانيو فيه. يعني وسائل النقل في هذه المدينة راه ما كاينينش كاع، والو والو. تقول طوبيس شوف كي دايرة، نوريكم ها دابا بالله عليكم. مدينة فاس مدينة علمية خرجوا فيها علماء، شوف الطوبيس كيفاش داير، راه حشومه وعيب وعار تكون هذه المدينة. حنا الحمد لله كنحبوا مدينتنا، بغيناها تكون فيها الامن، بغيناها يكون فيها وسائل النقل، بغيناها يكون فيها النقل الحضاري راه ماشي النقل، كاين فرق ما بين النقل والنقل الحضاري. ما نقدرش ندير تغالطات. حنا دابا راه حنا داخلين في السوداء، هذه هي الدخلة ديال السوداء. كاين فرق ما بين النقل والنقل الحضاري. النقل اخوتي راه هو النقل، راه حاشاكم حمار وراه وسيلة ديال النقل، فهمتوا؟ ولكن النقل الحضاري راه فيه معايير ديال الحضارة، فيه معايير ديال المدينة الحضارية اللي خصها تكون يعني وسيلة النقل. الكراسي يكونوا مزيانين، ما بعد ديروا لنا لا wifi لا حتى حاجة، يديروا لنا غير كراسي مزيانين، الطوبيس يجي في الوقت، يكون فيه على الاقل داك ما يكونش مصطوب. عرفتي صاحبي راه شي طوبيسات راه كنا كنقراو ولا ولا راه شي طوبيسات راه الشتا تطيح وتدير مظل في وسط الطوبيس، قسما بالله تكون غادي وكدير مظل في وسط الطوبيس. يلا كيف يعقل انك غادي في الطوبيس؟ مشي على رجلك، تمشي تركب فواتيره النقل باش تدرك على الشتا، تصدق هي براسها خصها اللي يدرك على الشتا. اودي لا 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 لا. وكما قلت لكم الموتور ولا الدراجة النارية راها مهمة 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 بزاف اخوتي، مهمة مهمة بزاف الدراري، مهمة ومهمة بزاف الدراجة النارية. يستعملوها الناس، معظم الناس اللي كيبغيو يمشيو للخدمة ديالهم في الوقت باش ما يبقاوش عراقين بزاف، باش ما يبقاوش مشكل في النقل ديالهم. وهادشي اللي كاين اخوتي، ولا نسيتنا شي حاجة ولا في commentaire نجاوبكم عليها. عجبكم الفيديو اخوتي ما تنساوش ديروا واحد abonné و j'aime و commentaire، ابوناو عند الدراري. بزاف ديال الدراري كنشوفهم كيشاهدوا الفيديوهات ديالي ما كيديروش commentaire وما تابوناوش عندي. abonné راه ما غادي يخسر حتى حاجة الدراري، ما غادي يزيد ما غادي ينقص الانسان، غير باش نحسوا باللي المحتوى اللي كنديرو راه كيعجبكم وراه حنا غاديين في الطريق الصحيح. ديروا abonné الدراري. ديروا commentaire الدراري. المهم الا كان شي حاجة ديال على كيفاش كيختاروا الموتور، كان شي حاجة نسيتها، حاولوا انكم تذكروني بها ونجاوبوا عليها في الكومونتيرات. انا راه كنجاوب على معظم الكومونتيرات، تقريبا جميع الكومونتيرات راه كنجاوب عليهم. اي commentaire كتكومونتيو لي الدراري راني كنجاوب عليهم. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، وشكرا لكم بزاف. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله.